Hi guys، اليوم بدنا نسأل البنات شامي ولا سيلاوي؟ تتحديني اطلع لفوق. شامي ولا سيلاوي؟ ولا واحد واحد. okay لكم على الشامي كانوا اغاني حلوين وكل شيء، بس عم بعيد نفس الكلمات. خيي جدد. والسيلاوي شبه مثل الطعجية، استغفر الله. شامي عمول معروف كرمالها، الله يخليك كرمالها جدد لها هيدا. شامي ولا سيلاوي؟ طالع بعدها من الامتحان. ايوه، شامي ولا سيلاوي؟ ما حدا. ضيفينا، اعطينا هيك بيعطوا، هيك بيضيفوا. افتحي لي اياها، طعميني اياها. شامي ولا سيلاوي؟ ولا واحد، ما بسمع عربي. لو اختاري واحد. حس سيلاوي لأن معيارة. شامي ولا سيلاوي؟ جدل. شامي ولا سيلاوي؟ انا بسال حالي الشامي ولا السيلاوي، انا ما مميز بيناتهم اصلا، ما بعرف. واحد بيقول اسمعي قلبي بدقة، وواحد بيقول بنزل نجوم بنزل سما. تاني غنية شو قلتي؟ بينزل وبطلع. بنزل نجوم. شامي ولا سيلاوي؟ ولا واحد، ما بطيقه. انا بنقي الشامي لانه اذا ما بنقي الشامي الست بتزعل مني. شامي ولا سيلاوي؟ انا شامي ولا سيلاوي؟ لا هيدا ولا هيدا، لأنه اثنيناتهم ما بحبهم. أنا بحب آدم وبس، آدم المغني، المغني آدم. شامي ولا سيلاوي؟ ولا واحد. مين بدي اقول لك، شامي ولا سيلاوي؟ Sorry، انتبهي وين عم تمشي. شامي. هلا عم ضيع بين غنيته الجديدة وبين دوالي اسمها، ما بعرف شو اسمها، ما عم بعرف، ما عم غير كلماته. وسيلاوي كمان ما عم بحب اغانيه اصلا، ما عم بسمع له، فانه ولا واحد. هذا الفيديو برعاية ولا واحد، لا أحد ولا أحد. يلا هذا كان كل شيء لليوم. حطيت لي اياها بالورقة. عملوا. هذا كان كل شيء لليوم، عملوا لنا follow على انستا و bye.